مش هنكرر كلامنا عن المسرحيه دي، لكن كان في مشهد اتحذف، ودي معلومه على السريع. مسرحيه المتزوجون، في مشهد الرقابه حذفته لانه شافته خارج شويه وفي ايحاء وحش. هو المشهد بتاع الصرصار. طبعا احنا شفنا المشهد بتاع الصرصار ده، يمكن شفنا حتى الايحاء ده اللي صمم عليه سمير غانم، ولكن غير الطريقه بتاعته شويه. المسرحيه كان المشهد اللي الرقابه اصرت انها تحذفه، وكمان هددت ان المسرحيه هتتوقف لو صمم سمير غانم انه يعمل الدور ده، يعمل المشهد ده. وسمير غانم بنفسه هو اللي بيحكي الكلام ده لوائل الابراشي، الله يرحمهم جميعا. والمفروض ان الصرصار دخل في البنطلون، وسمير غانم المفروض الله يرحمه بيعمل كام حركه كده على اساس ان الصرصار يعني يبعد عن رجله، وينط على اساس الصرصار يقع من البنطلون، لحد ما يقول لهم خلاص راح لمصيره. وده يعني معنى مزدوج، ان هو تتفهم ان يعني كلنا فاهمين. ويفضل ينط كده كتير ومع الصرصار لحد ما اقول لا ده الصرصار بقى بيطلع مثلا مش بينزل، فبعدين يروح قال لي خلاص راح لمصيره. فبالتالي طبعا دي حاجه تموت من الضحك. سمير غانم اكيد يعني مفيش خلاف عليه خالص في موضوع الكوميديا، انه هيضحكك. لكن الرقابه وقتها كانت حساسه شويه وشايفه ان لا ده ايحاء مش كويس، يعني ايه راح لمصيره، يعني ايه راح فين وكده. فالمشهد غير لائق، ووصفته الرقابه ان هو مشهد خارج، فبالتالي صمموا ان هم يحذفوه. اجر شيرين بقى وقتها في المسرحيه كان 300 جنيه في الشهر. سمير غانم بيحكي وقتها واقعه تضحك جدا، ان هو كان بيعمل دور مسعود الفقير. ففي احد يعني الناس اللي بتتفرج في المسرحيه اللي كانوا بيصدقوا الروايات والاحداث بجد، في ناس بتصدق كده الدراما فتفتكره موقف حقيقي. فواحد فعلا صعب عليه مسعود اللي كان قايم بدوره سمير غانم في المسرحيه، فخلع الساعه بتاعته واداها لسمير غانم، واداها له على المسرح. قال له عشان انت راجل غلبان وكده خد وهو طالع بيتكلم بيشتكي من الفقر وكده جوه الروايه. فاحد المشاهدين عمل الموضوع ده، خلع ساعه غاليه غاليه جدا يعني واداها لسمير غانم، وقال له معلش انت غلبان وبتاع وخد الساعه. فسمير غانم بعد عرض المسرحيه راح لاحد الجمهور ده اللي خلع الساعه، كان رايح يتكلم مع الراجل اللي ساب له الساعه ده ودور عليه لقاه مشي من صاله العرض. فاحتفظ بسمير غانم بالساعه دي، وان ده يعني يمكن يكون تذكار ليا ان انا جسدت الشخصيه بجد، لدرجه ان احد الجمهور صدق فعلا ان انا فقير واداني الساعه. ودي كانت حلقتنا النهارده. ما تنساش تشترك في القناه، تفعل الجرس وتدوس لايك لو الفيديو عجبك، وانتظرنا في الحلقات الجايه.